لا والربا لا. الربا حرب من الله، ماشي من الكبائر، كبائر الكبائر، من الموبقات السبع. عرفتي الموبقات؟ يقول الحبيب عليه الصلاة والسلام كاين سبعة ديال الموبقات، سبعة top ديال الكبائر، top du top du top du top ديال الكبائر، ومنهم وهي اكل الربا. جاو شي وحدين الله يهديهم، شي وحدين نسال الله عز وجل ان يهديهم، بدا كيقول لك شحال هادي كانوا الناس كتسلف عنده زاد فلوس، اما دابا البنكه اللي راه شركة وكت investir وكتستثمر. هذا كلام فارغ، هذا كلام، هادو شياطين الانس. هذا شكون هو الفايد؟ الفايد بدا كيقول الناس هزوا كريدي، راه هذيك الشركة ماشي مشكل، لحقاش الناس شحال كانوا كيزيدوا عليهم. وهذا انت سيدي كنت تبيع في النعناع وتشري في النعناع وتقول توصي الناس على النعناع وقزبر معدنوس والكرافس وكيفاش دير كدير الماكله. اش قربك لسيدي ربي؟ واش قربك تحلل؟ واش قربك تحرم؟